أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد عابدون hormat kalian ma a'bud ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما hormat kरेंगे वला أنا عابد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما पहले मत करेंगे वला अंतुम आबिदून मा भी मत करेंगे वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي الدين ولي دين ولي دين صدق الله